السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم عن شاب سعودي اسمه عبد اللطيف القاضي. ولد عبد الله بالمملكة العربية السعودية عام 1991 ونشأ مع عائلته بمدينة الخبر شرقي المملكة. عام 2010 بعد ما تخرج من المدرسة الثانوية سافر عبد الله للولايات المتحدة الأمريكية بعد ما حصل على منحة دراسية للابتعاث الخارجي. التحق عبد الله القاضي بجامعة ولاية كاليفورنيا بحي نورثريدج بمدينة لوس أنجلوس ليدرس فيها الهندسة الكهربائية. كان عبد الله ساكن مع 2 من أبناء عمته ومع صديق رابع لهم من السعودية ببيت بشارع ريسيدا بوليفارد بمدينة لوس أنجلوس، إضافة لأنه كان قريب من مكان سكن أخوه أحمد القاضي اللي كمان كان دارس هندسة كهربائية وعايش ببيت بنفس المنطقة مع زوجته وبنته. كان عبد الله القاضي شخص محبوب ومعروف بين أصدقائه والناس اللي بيعرفوه بأخلاقه العالية وبابتسامته اللي ما كانت تفارق وجهه. بعام 2014 كان باقي لعبد الله أقل من سنة للتخرج من جامعة ولاية كاليفورنيا، وكان عم يخطط لحياته ومستقبله بعد التخرج، بس للأسف مخططاته ما اكتملت. شو اللي صار؟ بتاريخ 17 سبتمبر من عام 2014 وبدون أي أسباب واضحة اختفى عبد الله القاضي. لما رجعوا زملائه بالسكن المساء على البيت تفاجأوا بأنه مو موجود. حاولوا يتصلوا فيه بس موبايله كان خارج الخدمة. حسوا أنه الموضوع مو طبيعي. عبد الله ما له بالعادة يقفل موبايله ولا من عادته يتأخر على البيت، لهيك اتصلوا بأخوه أحمد وخبروه. فشلت كل محاولات الاتصال مع عبد الله خلال الليل، وتاني يوم الصبح بلغ أحمد شرطة لوس أنجلوس عن اختفاء أخوه، وكمان بلغ القنصلية السعودية بلوس أنجلوس. إمتى آخر مرة ظهر فيها عبد الله؟ آخر ظهور له كان من خلال اتصال هاتفي بينه وبين ابن عمته الساعة 5 العصر من يوم الاختفاء. من خلال تتبع حركة موبايله تبين المسار اللي كان عم يتحرك فيه بيوم اختفائه، وهالمسار بيتوقف بمكان قريب من مدينة بومونت بولاية كاليفورنيا على بعد 125 كيلومتر من مكان إقامته، يعني موبايله طفى بحي النقطة. بالبداية شرطة لوس أنجلوس ما أخذوا موضوع اختفاء عبد الله على محمل الجد، خصوصا أنه أخوه أحمد بلغهم قبل 24 ساعة على اختفائه. قالوا أنه ممكن يكون هو رايح لهالمدينة بإرادته وما بده يخبر حدا، ممكن موبايله خلص شحن، وممكن يكون حابب يطفي موبايله وما يتواصل مع حدا لسبب خاص فيه. بس أخوه أحمد كان مصر أنه عبد الله ما بيعرف حدا بهالمدينة ومستحيل يختفي فجأة بدون ما يخبره أو يخبر أصدقائه. بدت عمليات البحث عن عبد الله القاضي وانتشرت صورته بالشوارع وبوسائل الإعلام. مجموعة من الطلاب السعوديين المبتعثين بأمريكا أطلقوا حملة كبيرة على مواقع التواصل الاجتماعي للبحث عن عبد الله. وسائل الإعلام السعودية كمان غطت الخبر، وكان في تعاطف شعبي كبير بالمملكة مع قصة اختفائه. وين كان عبد الله القاضي بيوم اختفائه؟ حسب أخوه أحمد وزملائه بالسكن، عبد الله كان عنده سيارتين فقرر يبيع سيارة منهم، وهي سيارة أودي S5. نشر إعلان عرض فيه السيارة للبيع على موقع كريكس ليست، وهو موقع بيقدم خدمات كتيرة من ضمنها بيع الأشياء المستعملة عن طريق الربط بين البائع والمشتري. تقريبا هالخدمة على نفس مبدأ موقع حراج. بيوم من الأيام كان عبد الله قاعد بالبيت مع رفقاته وتواصل معه شخص مشان يشتري السيارة. هالشخص زار عبد الله بالبيت وشاف السيارة وعجبته، واتفقوا انه يشتريها منه مقابل مبلغ 36500 دولار، وحددوا يوم ليلتقوا مرة تانية ويكملوا عملية البيع. وهاليوم هو 17 سبتمبر نفس يوم اختفاء عبد الله. لهيك شكوا المحققين بالقضية انه يكون للشخص اللي اشترى السيارة علاقة باختفائه. عمموا رقم ومواصفات السيارة، وخلال وقت قصير قدروا يلاقوها قدام بيت الشخص اللي اشتراها. هالشخص اسمه أوغوستين روزيندو فرنانديز وعمره 28 سنة، وهو أمريكي من أصول مكسيكية ومقيم بمدينة لونغ بيتش بولاية كاليفورنيا. استدعوه للتحقيق وسألوه عن عبد الله القاضي. قالهم إنه ما عنده أي معلومات. هو اشترى منه السيارة وكل واحد منهم راح بطريق. ما كان في أي أدلة على علاقة أوغوستين فرنانديز باختفاء عبد الله، لهيك اكتفوا المحققين باستجوابه وما تم اعتقاله. استمرت عمليات البحث عن عبد الله القاضي بدون أي فائدة. كان في حالة من الترقب والخوف عند أهله وأصدقائه وعند كتير من الناس اللي سمعوا بقصته وتعاطفوا معه. بس حالة الترقب ما استمرت لوقت طويل، وبعد شهر من اختفاء عبد الله وصلت أخبار سيئة من شرطة لوس أنجلوس. بتاريخ 16 أكتوبر من عام 2014
تم الإعلان عن العثور على جثة عبد الله القاضي داخل خندق تحت جسر من جسور الخط السريع بمكان قريب من مدينة بالم ديزرت بولاية كاليفورنيا، وهالمكان اللي لقوا فيه الجثة بعيد عن مكان إقامة عبد الله حوالي 230 كيلومتر. من خلال فحص الطبيب الشرعي للجثة تبين إنه سبب الوفاة هو طعنات بالسكين، والوفاة حصلت قبل حوالي شهر، يعني انقتل يوم اختفائه. الخبر كان محزن لأهل وأصدقاء عبد الله ولكل المتعاطفين مع قصة اختفائه. شاب عمره 23 سنة سافر على مكان غريب لحتى يتعلم وانقتل بدون ما يرتكب أي ذنب. كتب عبد الله القاضي بآخر تغريدة نشرها على تويتر قبل وفاته بيومين: اللهم أسعدني أكثر مما تألمت وأرحني أكثر مما تعبت ولا تخيب آمالي فأنت حسبي ونعم الوكيل. بعد تحول القضية من اختفاء لجريمة قتل، رجعت الشبهات تدور حول أغوستين روسيندو فرنانديز، الشخص اللي اشترى السيارة من عبد الله. لهيك تم إلقاء القبض عليه على ذمة التحقيق. فحصوا السيارة اللي باعها عبد الله للمشتبه فيه، ومن خلال هالفحص قدروا يلاقوا الدليل اللي بيثبت تورطه بالجريمة. لقوا بالسيارة آثار لدم عبد الله القاضي رغم مرور أكثر من شهر على الجريمة. بالنهاية اعترف المجرم إنه قتل عبد الله بعد ما اشترى منه السيارة لحتى يرجع ثمنها ويسرق الفلوس اللي معه. اعترف المجرم كمان إنه صديقه وصديقته ساعدوه بارتكاب الجريمة. شرطة لوس أنجلوس تحفظت على أسماء الأشخاص اللي ساعدوا المجرم لأسباب بتتعلق بالهوية. خلال محاكمة المتهمين منعت وسائل الإعلام من التقاط أي فيديوهات أو صور أو حتى رسومات للمتهمين بقاعة المحكمة. لهيك ما في معلومات كافية إذا تمت إدانة المتهمين التانيين أو لا. الشيء الوحيد الأكيد إنه القاتل هو أغوستين روسيندو فرنانديز. تمت إدانته بتهمة قتل عبد الله القاضي عن سبق الإصرار والترصد، وبتهمة السلب صار في مطالبات من عائلة عبد الله بالقصاص من قاتله، خصوصا أنه حكم الإعدام ممكن بولاية كاليفورنيا. بس بالنهاية حكم على المجرم بالسجن مدى الحياة مع عدم إمكانية إطلاق السراح المشروط. تم نقل جثمان عبد الله القاضي للمملكة العربية السعودية، وأقيمت صلاة الجنازة بالمسجد النبوي الشريف، واندفن بمقبرة البقيع بالمدينة المنورة. اللي صار مع عبد الله القاضي ممكن يصير مع أي شخص تاني، خصوصا بالدول اللي فيها نسب جرائم عالية. مواقع بيع الأشياء المستعملة انتشرت بالسنوات الأخيرة بشكل كبير، ونسبة كبيرة من الناس سبقوا استخدموها بحياتهم مرة على الأقل. ما حدا بيقدر ينكر إنها مفيدة، بس أخذ الحذر واجب، خصوصا إنه الأشخاص اللي رح نتعامل معهم بهيك مواقع هن أشخاص غربة ما بنعرف عنهم شيء، ولا بنعرف إذا كان دخولهم لهالمواقع بهدف البيع والشراء عن جد أو إلهن أهداف تانية. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.